السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم عمرو عدلي من قناتكم الكورة في ملعبك. لو انت لسه ما اشتركتش في القناة اشترك وفعل زر الجرس عشان يصلك كل جديد، واعمل لايك لهذا الفيديو. امبارح كان في مباراتين، مباراة للنادي الزمالك مع البنك الاهلي ومباراة للنادي الاهلي مع فيوتشر. هنتكلم الاول عن مباراة نادي الزمالك. يفوز النادي الزمالك على البنك الاهلي 1-0 في مباراة دراماتيكية، مباراة غريبة من نوعها. أنا أول مرة أشوف نادي الزمالك يفوز في آخر دقيقة في المباراة. خطف نادي الزمالك بلس 90 من النادي الأهلي هدف للصاعد الواعد يوسف أسامة نبيه في آخر ثانية في المباراة. نادي الزمالك يستطيع ويفوز على البنك الأهلي 1-0 ويرفع رصيده إلى النقطة 17 بفارق نقطتين عن المتصدر النادي الأهلي برصيد 19 نقطة. أيا كان كنت بتشجع مين، هو ده اللي احنا عايزينه يتم في الدوري المصري. يكون في منافسة على الصدارة بين كل فرق الدوري، سواء الأهلي أو الزمالك أو بيراميدز أو غزل المحلة أو أي فريق. هو ده اللي احنا بنتمناه نتفرج عليه في الدوري المصري. وإحقاقا للحق، فنادي البنك الأهلي لعب مباراة ولا أروع أمام نادي الزمالك. من أول المباراة كان ضاغط نادي الزمالك وفرص كتير ضايعة للبنك الأهلي في مباراة الزمالك، بس استطاع نادي الزمالك في آخر ثانية في المباراة يفوز بهدف قاتل ليوسف أسامة نبيه. ده بخصوص نادي الزمالك. نيجي بقى للنادي الأهلي. يتخاذل النادي الأهلي ويتعادل أمام فيوتشر 1-1. تقدم النادي الأهلي في الدقيقة 32 بهدف للاعب حسين الشحات. وصل التقدم ده إلى حتى الدقيقة 79، ثم جاء هدف التعادل لفيوتشر في الدقيقة 79 بخطأ قاتل من محمد الشناوي. يعني انت لو اتفرجتوا على المباراة هتلاقوا ان محمد الشناوي في الكرة دي مش عارف يطلع ولا ما يطلعش، يطلع ولا ما يطلعش. يا شناوي الكرة دي اتكررت معاك كتير جدا، تبقى مش عارف اذا كنت هتطلع على الكرة ولا لا. انت يا شناوي لو كنت اتخذت القرار الاولاني انك تطلع على الكرة ما كانش استلمها اللاعب وحطها، معروفة. اتخذ قرار واحد يا شناوي، تمام. ثم جاءت في الدقيقة 85 ضربة جزاء للنادي الأهلي، تمام. معروف ضربة الجزاء للنادي الأهلي لا يخش شوطة علي معلول. طبعا عم قفشة دونا عن لعيبة النادي الأهلي كلها، أنا هخش أشوط ضربة الجزاء. دخل شاط ضربة الجزاء وضيعها. وبعد المباراة تم مجازاة محمد مجدي قفشة على ضربة الجزاء اللي هو دخل يشوطها في وجود علي معلول. يا عم قفشة، النادي الأهلي مش مجال للاستهتار والأنانية. النادي الأهلي منظومة قايمة على الانتصارات والبطولات. لو مين هيجيب الجول، المهم ان النادي الأهلي يكسب. حتى لو هنجيب عم حارس هو اللي يجيب الجول، مش مهم مين اللي يجيب الجول، المهم ان النادي الأهلي يكسب. المهم ان النادي الأهلي الفرقة التيم كله بيلعب على مكسب النادي الأهلي. ده اللي انت المفروض تفهمه يا عم مجدي. وان الاوان ان مجدي قفشه يقعد على الدكه. ان الاوان ان مجدي قفشه يقعد على الدكه من الاخر، لان قفشه اصلا بقاله كام مباراه كده بيعمل حاجات غريبه. حتى الباصات اللي هو بيطلعها من رجله مش كويسه، باصات مش صحيحه. بعد المباراه اللعيبه ما روحتش بيوتها. اجتمع المدرب الفني مرسل كولر باللعيبه في ملعب التتش بعد المباراه على طول. قال لهم كلمتين من الاخر، قال لهم مفيش حد كبير على الدكه، مفيش لاعب كبير على الدكه. اللي هيستهتر واللي مش هيسمع الكلام يا هيكون يا على الدكه يا خارج القايمه خالص. وراهم الوش التاني. وبصراحه النادي الاهلي لما بيتمكن من شيء، يعني لما بيتمكن من الصداره، لما يتمكن من اي حاجه بيستهتر، واللعيبه كلها ممكن تلعب باستهتار زي اللي حصل في ماتش فيوتشر.
انت ضمنت 1-0 خلاص قفلت عليه. الفرق الكبيره ما بتعملش كده. الفرق الكبيره بتجيب جون واثنين وثلاثه. ما ينفعش انت كفرقه كبيره تكتفي بجون واحد. ادي جا فيك التعادل وجالك ضربه جزاء وضيعتها. ده بخصوص ماتش النادي الاهلي مع فيوتشر. عندنا خبر عن النادي الاهلي مفرح جدا. يعني سنه 2022 كانت وشها حلو جدا على النادي الاهلي. طبعا بعد ما النادي الاهلي فاز بكأس السوبر المصري، وهو ما كسبش اصلا كأس مصر. ماتش الدوري طلع اول، ولعب كأس السوبر وكسب كأس السوبر. دي اول حاجة. الخبر التاني اللي كل الناس الاهلاويه كانوا فرحانين بيه، ان في فاكس جه من الفيفا الى اداره النادي الاهلي بان النادي الاهلي هيشارك في كأس العالم للأندية المقبل. طبعا النادي الاهلي كان بيلاعب الوداد في نهائي افريقيا وخسر. تمام. فكل الناس عرفت ان الوداد هو اللي هيروح كأس العالم للأندية. يفاجئ الجميع بفاكس من الفيفا الى اداره النادي الاهلي بان النادي الاهلي هيشارك في كأس العالم للأندية. طبعا دي حاجه ولا في الخيال. محدش كان يتوقع ان الحاجه دي تحصل، ان النادي الاهلي هيشارك في كأس العالم للأندية. طبعا اخواتنا الزملكاويه بعد اللي حصل ده وبعد ما عرفوا ان النادي الاهلي هيروح كأس العالم للأندية، في شياط في 100 عقبه بسبب الخبر ده. ايه النادي الاهلي يشارك في حاجه هو اصلا خسران في النهائي بتاعها؟ ده طبعا لسان حالنا لاخواتنا الزملكاويه على الخبر بتاع مشاركه النادي الاهلي في كأس العالم للأندية. بس اللي انا عايز اعرفه لك اخويا الزملكاوي، ان النادي الاهلي بطل القرن. النادي الاهلي وجوده في اي منظومه ولا اي بطوله بيرفع من مستوى البطوله دي. النادي الاهلي وراه جماهير جارفه في كل انحاء افريقيا بل في كل العالم. ده طبعا بخصوص خبر ان النادي الاهلي هيلعب في كأس العالم للأندية. طبعا كلنا بكره مستنيين النهائي ما بين الارجنتين وفرنسا. عايزك تقول لي في التعليقات مين هيكسب المباراة النهائية لكأس العالم 2022. وانا عن نفسي بتمنى فرنسا هي اللي تكسب. وهنا يكون الفيديو بتاعنا خلص، واستنوني في فيديوهات تانية كتير وتغطية حصرية لكل المباريات في الدوري المصري وكأس العالم. وبكرة هيكون في فيديو بعد نهاية كأس العالم ان شاء الله، وانتظروني. ولو انت لسه بتتفرج لحد هنا على الفيديو ما تبخلش عليا واعمل لي لايك، ولو انت مش مشترك معايا في القناة اشترك وفعل زر الجرس عشان يصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.